غاشي بني والقبائل المجاوره. مادام راح في بوعرفه جينا عند خوتنا بني وعند الاخوين ها العسل. مرحبا بك معنا، عطينا شي كلمة وسميتك واصلك وهادي والعسل ديال البلاد الخيرات هادو. حنا التعاونية ديال بوعرفه تكريات 2019. بدينا في الاول بالعسل، كنخدموا على العسل السدر الصحراوي ديال طريق فيكي. وعندنا هاد الخطرة حيدنا جا العام زين، حيدنا العسل ديال الكركاز ديال العهكان ديال القرطوفه، وان شاء الله غادي نحيدو ديال الحرمل. وعندنا الكمون ديال بنيكيل ديال الفيرما ديالنا ديال المنقوب. وعندنا حتى اللوز ديال بنيكيل، حنا دايرين فيه السمية لوز بنيكيل، اللوز ديال المنقوب. وعندنا حتى الجلجلان، يعني الجلجلان ديال المنقوب. هادو كاع منتوجات اللي كنديروهم يعني في جماعة بنيكيل. جماعة بنيكيل هادو كاع، هادو المنقوب ولا طريق فيكي؟ طريق فيكي المنقوب. المهم مشاهدينا الكرام كما شفتوا ها هو اخ ديالنا كيلي وداير هاد الحويجات هادو باش ماشي بالكم غير مع كاين بنيكيل غير نتاع الكسيبه، وراه كاين حتى بنيكيل في جهة اخرى، يعني ماشي غير الكسيبه، راه كاين حتى في العسل، في الزراعة، في كلشي. وهو الاخ كمون جلجلان اللوز كلشي. اللي بغى شي حاجة ماذا بكم تجيو عند الاخ ولا تواصلوا معاه ولا تصونيو عليه في التليفون، النمرة نتاع التليفون غادي نخليوها لكم لتحت، واتصلوا به ولا صونيو عليه. واللي بغى شي حاجة مرحبا، وقولوا جينا معنا جيناكم عند الطرف عصام. وتحياتي لكم، مرحبا بك عزيزي، تحياتي، الله يعطيك الخير.